بونسوار. اليوم بدنا نعمل التنت اللي هو مورد الشفاه والخدود بطريقة سهلة وبسيطة، وبدنا نعمله من 3 ألوان. وقبل ما نبلش الفيديو، اللي عم بيشوفني لأول مرة بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير وتفعلوا الجرس كمان تيوصلكم كل شي جديد. وهلا خلينا نبلش. الفيديو اليوم رح يكون التنت اللي هو مورد الخدود والشفاه بطريقة سهلة وبسيطة، ورح نعمله ب3 ألوان اللي هن الخمري، الأحمر، والزهر، زهر عفوشيا. انت شوفوا الألوان كيف، مثلا الخمري والأحمر شفتوا كيف مختلفين، أو مثلا الخمري والفوشيا. هيدول ألوان مائية، يعني بتروحوا انتوا عند العطار بتقولوا له بدنا ألوان مائية بتدوب مع المي وتكون طبيعية أهم شيء وما بتأذي البشرة. الألوان المائية بيستعملوها بالصابون، بأشياء منتوجات للبشرة، بس بتنخلط مع المي. يعني هيدول غير ألوان الزيتية، هيدول ما بينخلطوا مع الزيت. بدكم تنتبهوا، بدكم تعرفوا تميزوا. الألوان اللي بتنخلط مع الزيت اسمها ألوان زيتية، واللي بتنخلط مع المي اسمها ألوان مائية، هي بتكون ألوان طبيعية. أنا جبت هيدول 3 ألوان من عند العطار اليوم، بدنا نجرب نعمل فيهم تنت طبيعي حلو، لأنه صراحة في متابعة لإلي طلبت مني هيدول إنه نعمل التنت بهيدول 3 ألوان، وجبتهم وحضرتهم. ويلا هلا رح نبلش بالفيديو، رح نعملهم ال3 هلا. وبحاجة كمان لجل الألوفيرا. أنا بفضل هيدا الجل عن الطبيعي، يعني قصدي الجل الألوفيرا الطبيعي اللي بيجي من النبتة الخضراء، هيدا بضل أحسن. وكمان بدنا مي مقطرة اللي هي الديستلد ووتر، نشتريها من محطات البترول. وشو كمان؟ وبس هيدولي. شفتوا شو هين وسهل؟ هلا أول شي بدي حط مي مقطرة، بدي حط 2 معلقة كبار. بدي حط معهم ملعقة صغيرة من الألوفيرا جيل. هيدي الألوفيرا جيل هي اللي بتعطي الترطيب والريحة الحلوة، لأنه ريحته كتير حلوة هيدا الألوفيرا جيل. يعني ما بحاجة تحطوا عطور، ما بنصح تحطوا زيوت عطرية أو ألوان منها طبيعية، يعني لأنه بالأخير هيدا بده ينحط على الشفاف وعلى الخدود. فهو الألوفيرا جيل للترطيب. اوكي، بدنا نخلطهم كتير منيح مع بعضهم. انا حطيتهم بهيدا الوعاء الازاز لنشوف اللون، وبيتسهل علي انه اسكبهم بالقنينه لانه ليكم من هون كيف. اوكي، وهلا بدي احط اللون. رح نعمل اول شي الخمري، رح نحط شوي ونخلط ونشوف قد بدنا بعد، اذا بدنا بعد ولا لا. شوفوا لون الخمري شو حلو، كتير حلو. ما بعتقد بدنا بعد ابدا. شوفوا هيدا اللون بيجي، هو بيجي غامق، بس لما نحطه على البشرة اكيد ما حيكون هيك غامق هالقد يعني، بس بيعطي كتير حلو لون للشفاف وللخدود. هلا انا عندي هيدول القنانة بيجوا بهيدا الشكل. هيدول احسن شي للتنت اللي هو المورد الخدود والشفاء، لانه له رول من فوق، بيتسهل عليكم انه تحطوه هيك على الشفاف او على البشره. كتير حلوين. جبتهم انا من محل خاص ببيع العطور، وسعرهم كتير رخيص، منه غالي ابدا. هلا هيدول انا عقمتهم وكتير نضاف صاروا. بدنا نسكب التنت فيهم.
اوكي، انا عملت شوي كمية كبيرة لانه بدي احطهم عبيهم بقنينة تانية. هيدي القنينة هي 12 ml. اوكي، هيدي الخمرة، بتشوفوا لونها شو حلو، غامي، بس اكيد لما بينحط على البشرة مثل ما قلت لكم رح يكون اللون الخمري الحلو. خلصنا من اول وحدة وهلا بدنا نعمل الثانية. هلا بدنا نعمل اللون الزهر. اكيد بدي ارجع احط ملعقتين كبار مي مقطرة. المي المقطرة ليه بنحطها؟ لانه بتعطي عمر للمنتج اكثر من المي العادية. حطينا لك ملعقتين كبار. هلا بدنا نعمل اللون الزهر لنشوف كيف حيطلع. هيدا طلع زهر عفوشيا كتير حلو. شايفين لونه؟ لما بيجي على البشرة بصير هيك لونه كتير حلو. وبدنا نحط اكيد ملعقة صغيرة من الالوفيرا جيل. مثل ما بتعرفوا انتو التنت اللي بينباع بالسوق كتير غالي. في شركة مشهورة اسمها بنفيت هي اللي بتبيعه، كتير حلو بس سعره كتير غالي. وليكوا كيف عم نعمله بثلاث طرق، بثلاث الوان، قصدي بثلاث الوان مش بثلاث طرق، بطريقة واحدة. بثلاث الوان. هلا عندي هيدي القنينة رح نسكبه بالقنينة. ما تحطوا زيوت عطرية مثل ما قلت لكم. هيدا الخمرة، هيدا الزهر، رح ننشفهم شوي لحظة. هلا بدنا نعمل الأحمر. هلا صار وقت نعمل اللون الثالث. صراحة التنت اللي عملته أول مرة عملته بفيديو من قبل، عملناه وقتها بدم الغزال اللي هو العكر الفاسي اسمه. وطلع كتير حلو. هالمرة غيرنا، عملناه بنفس الطريقة بس غيرنا الألوان. هلا عم نحط مثل ما شفتوا ألوان مائية، لأنه مثل ما بتعرفوا دم الغزال هو بيجي لون واحد بس لون أحمر. اوكي، الالوان المائيه بيجوا كذا لون، يعني اي لون بدكم انتم تعملوا فيه. بقى للخدود للتنت المورد الخدود والشفاف اكيد ما رح تحطوا ازرق واصفر واخضر. فهيدول الثلاث الوان اللي بيناسبوا بشره الخدود والشفاف، يعني فينا نحطهم على خدنا وشفافنا ليعطونا كانه مورد طبيعي. واكيد هيدي الالوان بتناسب الخدود والشفاف. هلا بدنا نعمل الثالث اللي هو الاخير. مثل ما شفتوا قديه سهل وبسيط. بدي احط ملعقتين كبار، فيكم انتم تحطوا ملعقه وحده. هيدي ما إلها مقادير معينه يعني، بس انا عم بعملهم هيك لانه عامله انا لانه ليكو هيدي القنينه 12 ml هي بتحتاج بس ملعقه وحده كبيره من المي المقطره. انا عم بعمل ملعقتين مشان بدي اعمل قنينتين من كل نوع. اوكي، وبحاجه كمان الالوفيرا جيل ملعقه صغيره. لما بدكم تشتغلوا اشتغلوا
بالخش بيرجعوا يغيروها لانه مشان ما ياثروا الالوان على بعضهم، لانه هيدا اللون كتير قوي اذا بتحطوا نقطه وحده كتير بيدبغ يعني. فاذا حطينا الخشبه ما غيرناها اكيد بده ينخلطوا الالوان ببعضها. فهلا رح نحط اللون الاحمر. نحط اول شي شوي ومنشوف. هذا بدي كتر منه شوي. حلو لونه. هون بنحط نقطة وحدة بس على الخدود بيعطينا اللون اللي نحن بدنا اياه. هلا بدنا نسكبه بالقنينة. بس بدنا نخلط شوي ليتجانسوا الالوفيرا جيل مع المكونات. اوكي هلا بنكمل بنرجع. وهيك بكون صار جاهز عنا. بهيك بنكون خلصنا 3 الوان مثل ما شايفين. ليكوا شو حلوين. عندي هيدا الخمري وهيدا الزهر على فوشيا وهيدا الاحمر. كتير حلوين الوانهم طلعوا. رح نجرب لكم هلا واحد. حجرب لكم الخمري كيف بينحط على البشرة. تحطوه هيك مثل ما شايفين على الخدود، نقطة واحدة. انتبهوا ما تكتروا، وبتطبطبوا او بالبيوتي بلندر او باصبعكم. بيعطي لون كتير حلو. بدي اجرب لكم الزهر. اوكي بس على الايد الثانية. هيدي الايد لانه صارت هيك، فحنجرب الزهر على الايد الثانية. ليكوا الزهر شو حلو. لا بجنن هيدا. شفتوا درجة الالوان ما عم شوف منيح انا لانه عم بطلع بالكاميرا. اوكي ليكوا شو عطا حلو. كتير حلو الزهر. بينحط على الشفاف وعلى الخدود. كتير حلو. هيدا نجرب الاحمر بفرد مرة يلا. هيدا الاحمر ما اكون مغلبطة هين بلا. هيدا الزهر وهيدا الاحمر. شفتوا درجات الالوان كيف هي. شوفوا الزهر كيف، شوفوا الاحمر وهيدا الخمري. هيدا اكيد غسلته انا. هيك لحط لكم شوي بعد لحظه. خلينا نتسلى شوي، ما زلنا قاعدين ما علينا شي. احسن تعملوه بالبيوتي بلندر اذا عندكم، واذا ما عندكم ما بيأثر.
كتير حلوين طلعوا ألوانهم. وهيك بنكون خلصنا، وهلا بدي صور لكم الشكل النهائي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم وتعملوهم، لانه كتير سهلين مثل ما شفتوا، كتير هينين وبيعطوا هيك لوك طبيعي للخدود والشفاف، وبنفس الوقت منهم مأذيين لانه معمولين من اشياء طبيعيه 100%. هيدا شكلهم النهائي. كتير طلعوا حلوين، ألوانهم كتير حلوة، ما بينوا كتير على الكاميرا، أكيد شخصي أحلى بكتير. لازم تجربوهم، ومثل ما شفتوا طريقتهم كتير سهلة وبسيطة. لهون بكون خلص الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا. ميرسي.